ده دلوقتي اهو شايفين. احنا بس سيبناه عشان اوه بقى يتحرك اهو، بقى يتحرك. طلعناهم صح؟ ادي صغنن بعد ما عالجنا جناحه. عارفين عالجناه ازاي؟ جبنا الكريم المضاد نجيب حيوي مضاد حيوي. نظهره ليهم يا ماما مضاد حيوي. هاتي المضاد الحيوي عشان لو حد يعني بقى المشكلة كده. اه بصوا نفس لطيف. المشكلة تعملوها. بصوا ما شاء الله وكبر شوية من ساعة اخر فيديو احنا نزلناه. بقاله هناك على الكوميدينو بقاله قد ايه؟ 5 ايام 4 ايام 4 أيام. لا حطيناه في 3 أيام. خمسة كنا بنحط له يعني 2-3 في اليوم. بس كنت بمسك دراعه لغاية ما يشرب اللي هو اللي اسمه فيسودين دوت مضاد حيوي بنحطه له. بصراحة والله ما شاء الله يعني ما بقاش يوجعه ولا الحمد يجي لله. امسكي دراعه يا اسي يا اروى افرديه. والحمد لله دراعه جناحه الحمد لله. ادي الجزء اللي كان بايظ وكبر الحمد لله. كان مأكول الجزء ده. شايفين. بس يعني ان شاء الله هو ممكن لسه صغنون فيكتمل باذن الله. هسيبه عشان اكيد وجعه. كان صغنن يعني وكان خالص. بصوا ما شاء الله طلع له ريش ومش عارفين ده ريش لونه ايه. بس هو مش ابيض. الريش ده مش ابيض. ممكن يكون اصفر. أصفر في ممكن يكون زي ابوه. ممكن يكون زي ابوه. بصوا اخضر. بصوا أبوه بس. هو مش هيبان. مش هيبان دلوقتي. ايه رايك يا سوسو؟ لما يكبر هيبقى ايه رايك يا سوسو؟ وديله صغنوني. ايه رايك يا سوسو في النون؟ هو اللي طلع له كام ريشه هنا بس. لا لا لا. النون الله حلو. حلو عاجبك يا سيلا؟ حلو. ايه ده؟ بصوا ما شاء الله اهو. اللعبة عامل زي هو اللزق. دلوقتي ده في سن اللعبة ممكن ينام. لا لسه صغنن هو مش قادر يقف. بص هو خايف اصلا. هو لو في سن اللعبة يقدر يقف على بيتحرك. لا ما هو خايف. بيعمل أمي لا هو خايف. هو لسه ممكن نمشي مش على الأرض. قادر. لا ولا الارض. مش قادر على ايه؟ لا لسه هو. بص عامل يعني ازاي. لسه هو بيقعد لو أهو. ان انا سايبه ايدي المفروض ان هو لو هيقف يقف. هو خايف. خايف يقف. شايفين اهو ما شاء الله. هو في البيت فتح عينيه اهو. شايفين ما شاء الله عليه. فكرة بيناموا. لما كان صغير عسل. بس بصوا خايف. هو بصوا نام ازاي على ايدي خايف. لما كان مغمض عينيه وادي مامته جوه مستنياه. هي طبعا حاسه بامان لان عارفانا احنا مش بنضره. بصوا ايه قاعده جوه هي عادي على فكرة مستنياه. تلاقيها ما عرفت من ايه؟ ان احنا خلينا ما يهتمش ايوه شوية. شايفين طلعت بره. هي شايفانا لان احنا سايبين الباب مفتوح واحنا ماسكينه قدامها. وعارفه ان احنا مش هنأذيه لان احنا كنا بنطلعه قدامها ونعالج جناحه ونحط الكريم. كنت امسك الجناح واقعد ادهن فيه لغايه ما الكريم يتشرف في الجناح. وبعد كده تصدقوا الريشه. بدأ كده ياخد على صحيت الصبح لقيت الأم هو جه هنا. عند الباب. أيوة الأم كانت جوه. كبر شويه ومبسوطين طبعا. احنا سعداء ان جناحه الحمد لله خف. كان بيتألم. ربنا. طبعا الحمد لله. كان بيتألم جامد يا عيني ويصرخ ويعيط. سبحانك يا رب. سبحان رب العظيم. كان فعلا متألم جدا منه. الحمد لله يعني ربنا ألهمنا نحط له مضاد حيوي. انا قلت اجرب مضاد الحيوي اكيد لان كان ملتهب ومنفوخ ومحمر. دلوقتي والحمد لله خف وبقى كويس اهو. وما بقاش يقلبه. ممكن يطلع زي ابوه. بصوا الريش اصفر. وفي أسود. اصفر ولا اخضر. متهيألي مدي اللون الكرومبي. مش هيبان دلوقتي. مش هيبان. تقريبا هيبقى مخلط يعني من ده على ده. بصي ده اهو ما تخافيش اهو بتدور عليه. بتبصي هتشوفني انا حطيته جوه ولا لا. اهو يا بيلا على ايدي اهو. هي بتقولي يعني حطيه جوه. شايفين يا جماعه بتعمل ازاي يعني حطوه لنا جوه. عايزانا احطه لها جوه. شايفين طبعا احنا هننضف البيت ده لانه بصوا شايفين كله بقى طبعا. خدي النونه. بصي النونه اديها اروى. ممكن تحطيه على ايدي شويه اهو هننضف البيت ونرجع لكم تاني. ونرجع تاني. بصوا هي عايزاه بس هننضف البيت الاول يا بيلا. اصبري نحط لك ازاي في الوسخ كده. لازم ننضف الحاجات دي. البيت ده ننضفه كده عشان ما يبقاش فيه وسخ جوه. ده فيه يلا. شميت فيهم ريحة وحشة. ما هو عايزه تنضف. ماما. هو صغير. امي ما تفوتيش. عاوز ينام. هو دلوقتي عاوز ينام. لا هو خايف. بصوا بيترعش ازاي نور خايف. وانتي لقيتيه ازاي طب هو ده شايفين كل ما نحطه على الخشبه بتاعته عشان عاوز. ندخله لمامته. بصوا بيعمل ايه. بيبتدي يتسحب. بصوا. لا يلا خش لمامتك عشان مامتك عايزاك. مامتك حرام قلقانة. قلقانه عليك. خش. بصي بتشده ازاي. اهو بصوا هي زقته ازاي. يلا يا بيلا باي باي. نطمنها. وادي الاب بره.
حاضر يا ماما اديها اروى. كان اروى بيخش لها. يعني من شويه بصوا دخل جوه. هو طبعا الاب دخل جوه بره، واقف بره عشان هو قلقان ان هي كانت من شويه في يا ماما البلكونه. هو مش عايزين نطلعه تاني، خليته الناحيه دي هنا. اه ادي الام مش واقفة عاوزين هنا. نطلعه تاني. ايه يا بيلا ما تخافيش. مش فاكرانا؟ طيب بيلا بيلا عاوز تحميه بأي وسيلة. بتعض جامد جامد. نصون شفتي عاوزة تحميه. بروح على فكرة اقعد. لا بدأت اه تعضني. طلع الاب بره وهي حطيته جوه في الركن الهادي، يعني مذنباه مديه وشه يعني للحيطه، بتذنبه مديه وشه للحيطه. هو لما بيبقى خايف وقلقان بيدي وشه للحيطه كده الفتره دي، وهي قلقانه عشان احنا فاتحين الباب. بصوا أمي دي أهي. بتزق الخشبة. على فكرة رجله حشرت هناك فما تقفليش أوي. لا ما اتحشرتش. اي ده عدتني كده عشان تعتدين. لا رجلي مش محشوره. أصل حطت رجلي هنا في فراغ الخشبة، فحطت رجلي في الحتة البيضاء هنا. لا مش محشوره. نجيب بس القفص التاني يطمن برضو. لا القفص التاني سيبوه لان لسه بيض وكده. احنا طمنا عليهم وهم زي الفل اهو. وادي الاستاذ اللي بيقلقها وبيخليها تصور.